حجي الله يساعدك، شلونك؟ قواك الله، شلون امورك؟ الله يسلمك. عندي موضوع صغير مستحي منك انا. الله يسلمك، فدوى قلبك. انا عام نظافة اشتغل هنا بالشارع. الله يسلمك. من طلعت والدتي وصتني عن العلاج هذا، وانا ما عندي رواتب تاخر مشكلة. هو ب 10,000، عندي 5000 وبعد لي 5، وانا مستحي منك. ولدت هسه جاي فيها على باب الله هنا. الله يسلمك. انا مستحي منك الصراحة، فدوى عنك. ما عندي راتب، الراتب شوي تاخر. زين انت عندي وانت على باب الله. الله يسلمك، فدوى عنك. صراحة مستحي منك انا. يما الله يسلمك، المشكلة انت جاي تبيع على باب الله هنا. راح تعطيني هاي رباعه. الله يسلمك. ان شاء الله اذا صار عندي ارجع لك انا. شلون؟ الله يسلمك.